اوعى حد يكون هنحرك الفرخه من مكانها. الفرخه هي هتروح فين؟ ماشي بص بقى، انا هغطيها كده قدام عينيك، قدام عينيك اهو. ايوه بس كده جميل كده. هتهرب؟ لا تمام كده. الفرخه جوه صح؟ ايوه حلو. بص بقى، في ثانيه واحده اول ما اقول لها بومبو بيقول لك اتحولي، في ثانيه هتلاقيها بقت ايه؟ خروف. الفرخه اتحولت خروف قدامكم اهو. لا والله العظيم اهو خروف حقيقي اهو. يا خرابي اسود ومنيل. لا فين الفرخه؟ إيه يا عم؟ ايه رايك؟ ايه ده بجد والنبي؟ اهو خروف حقيقي. انا بقول لك ما ساحر شاء الله عليك. ساحر لا، تقولي هو لا. ايه رايك؟ إيه؟ عجبتك؟ عجبتني بجد؟ بجد. طب الخروف ده ايه ظروف؟ إيه خلاص بقى، ده ده بتاعك. بتاعنا احنا. بقى بتاع الفرخ. اه بس ما تقلقش، هو ما فيهوش عفاريت ولا حاجه. توكلنا على ايه الله ده على طول كده؟ على طول. بص بص اهو بص. شفت الحنيه، حاسس ان هو جاي لي. على فكره الكرتونه عاديه اهي، ما فيهاش حاجه. أيوة. لا تقولوا بس ان هي بتاعتي او حاجه. لا يا ولا عم مخبي فيها إحنا حاجة؟ كنا في الشارع بس أهو. انت انا مش عارفه، انا مش انت مصدقه. ليه؟ انت ايدك زي الفل. ايدي حلوه؟ اه بجد؟ بجد. عجبك لونه طيب ولا اجيب لك لون تاني؟ لا. يا عم، كده شوف تمام. حلو يا عم رفعت ده كده. ليه؟ اتكل على ده الله. 100 فل و10. طب ايه رايك ارجعه لك فرخه تاني؟ عجبك؟ ولا ترجعهوليش تاني، مش عايز فرخ. هو كده ليه؟ تمام. لا لا انا انا عايز هجيب انا عايزه هو. هرجعه تاني فرخه. ما انت مش عايز الفرخه بتاعتك؟ لا لا مش سنة عايزها. وأنت أنا طيب. انت عايز- بتحبها وخايف عليها. انا عايز ده. ليه؟ اه كفايه كفايه كده. لا متاكد؟ حلو. اه يعني ما شاء عجبتك الله. طيب اللعبه؟ ايدك زي الفل. انزل يعني الفيديو؟ نزل بجد؟ الفيديو. عجبك يعني؟ ماشي كل سنه وانت طيب. سنه وانت وأنت طيب يا طيب. بيه. قول لهم بقى اعملوا إن شاء بقى الله. لايك وشير والحاجات الحلوه دي عشان خاطر نبسط الراجل العسليه ده. واستنوني فيديوهات جايه هتجننكم. كل سنه وانتم طيبين، زي ما بيقول. وبحبكم جدا. شكرا. يلا. سلام. كل سنه وانتم طيبين. انت طيبه.